فيديوهاتي تتوصل لفيتنام وما تتوصلش المغرب، حشومه كاع. خصها تمشي للمغرب، مالي تمشي لفيتنام؟ واش انا فيتناميه؟ السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. اليوم غادا نجهز معكم البنات الخضرة والدجاج. شوفوا البنات، غادي نقطعوا البطاطا وتقطعوا الخيزو، نديرو في الفران. ما كاينش الوقت البنات باش نديرو في الطنجره ولا الكوكوط ونبداو نقلي تيجي لذيذ البنات، روعه ما شاء الله. جربوا البنات، راني مصوره فيديوهات من قبل بهذا الشكل. تنظن انا ما اظن انا ما هضرتش في ذاك الفيديو. المهم البنات، الخضرة اللي عندكم البنات ديروه بحال هكا. عندكم قرعه صغيره، ديك القرعة الخضراء، نقولوا احنا باللغة العربية كوسه. المهم البنات ديروا هكا، بسم الله. ستفوا الخضيره ديالكم البنات، تجيبوا العطريه اللي تتبغيوها نتوما. انا ما دايرش الفلفل الاسود، كنقولوا حنا البزار، ما غاداش نديرو على قبل الوليدات ولات عندهم حساسية من الفلفله. فجاة هكذا جات عندهم الحساسية، ما عرفتش. جو مع المدرسة البنات، كون جوني في سميتو في الايام العادية نمشي ندير لهم التحاليل، ولكن جوني في الايام ديال المدرسة ما بغيتش نبطل لهم. يلاه بداو. تديروا الدجاج اللي عندكم، شحال ما عندكم البنات دجاج ولا بلا، ماشي ضروري انه يكون دجاج. على الخضرة البنات راه تجي ما شاء الله تبارك الله، تجي لذيذة. كونوا بسطاء البنات، كونوا بسطاء، عيشوا بسطاء، ما كانش محسن من البساطة. ما يغروكم البنات هذوك المؤثرات، ما عرفتش على مؤثرين، ما ياثروش ليا حتى على التراب اللي نمشي عليه. ما تاثروش بهم البنات، ما تاثروش بهداك الشيء اللي تتشوفوا في المواقع نهائيا. بغا نهضر معكم انا في هذه المواضيع ان شاء الله. ما تاثروش هذه شرا ليها راجل الذهب، وهذه شرا لها الالماس، وهذه شرا لها السيارة، وهذه شرا لها هادشي اللي تنشوفوه مبقاش يعجب، وكثر الطلاق. مثلا البنات انا راه نسيت راسي وبديت نهضر في هادشي فوق الماكلة. وبغيت نقول لكم واحد المعلومة البنات، ديال فاش تكونوا طيبوا ما تهضروش في شي حاجة اللي فيها الله يحفظ الحزن او في الطلاق ولا شي حاجة. راح نتكلم الهضرة تهضري فيها نتيا تتلصق لك في الماكلة، تتاثر عليك. فالبنات اذا ما نذكروا هاد المواضيع من بعد ونهضر معكم فيهم ان شاء الله باذن الله تعالى. بسم الله. ما تنساوش تصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ونخلطوا يا البنات، نخلطوا. تمنيت لو كانوا يتابعوني غير البنات، البنات والامهات، كنت غادا نهضر على راحتي، كنت غادا نقول شنو كاين. غنبدا نسرسر لكم وندوي في كلشي، يعني الواحد غيلقى راحته. من هنا هاد المواقع مخلطه، اش نديرو؟ مخلطه بحال هادشي اللي تندير فيه دابا، هاد المريقه. هانتوما البنات، هذا يحتاج للزيت، غادا نزيد عليه شوية ديال الزيت البنات كما تشاهدون احبتي في الله حبيباتي. والمعطيشه حتى هي راه ما درتهاش، ما بقيتش تنديرها حيت الدراري جاتهم الحساسية فجاة، كانوا معطيشه وكانوا فلفله، ما عرفتش مناش بالضبط واش من الفلفله جاتهم الحساسية، واش من سميتو من معطيشه، ما عرفتش. نفخوا له بحال شي بالونات، ما عرفتش شنو السبب. مع العلم كانوا تياكلوا معطيشه، تياكلوا الفلفله، تياكلوا اللهم بارك، يعني تيجربوا اي حاجة، ما تياكلوش هذيك الماكلة اللي تعرفوها البنات، ولكن المهم راه تياكلوا، ماشي تيجربوا اي حاجة. تنقول لهم جربوا هذه راه زوينة، نبقى نشجع فيهم داكشي راه تياكلوا. وما عرفتش، عطيتهم واحد النهار الفلفله وكانوا مطيشه، ها مطيشه مقطعه وتنفخوا. تخيلي ولادك يفيقوا بالليل منفوخين وتيحكوا يحكوا يحكوا، الجسم ديالهم كله ولا مجروح، ما عرفت شنو هو السبب. ومن بعد يومين رجعوا عادي بنهار، بحال داك الثعلب البنات اللي تيخرج بالليل، الانسان تيخرج بالليل تيولي ثعلب، وبنهار ترجع انسان. بحال هكاك وقع لولادي انا، بالليل تنفخوا ولاو بحال البالونات، وبنهار عادي ما بقى فيهم حتى شي حاجة. هذاك النفيخ مشى، هذاك القميش اللي كانت تيقمشوا في الحمام مشى ليهم كلشي. عاوتاني النهار الاخر جا الليل عاوتاني بداو تيحكوا وتنفخوا، ما عرفتش مناش. المهم البنات هذه غادي نحطها في الفران وغادي نمشي نجري للمدرسة نجيب ولادي. شوفوا غادي نوريكم هذا القطقوط ناعس ضارب بنعسه. شفتوا هذا ناعس ما عنده لا شغل لا حتى شي حاجة، تيعرف ياكل ينعس. بس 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 بس. لوكي لوكي بس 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 بس. خفت نقرب ليه نوسخو. بس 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 بس. ايه فيق. بس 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 بس. راك خدمة نوض تخدم. الصيف كله وناعس، قلنا الحرارة وجا دابا البرده وناعس عاوتاني. ونوض اخويا نوض. بس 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 بس. الله ما ينوض لك مالو وراه شي خدمة والو، ياكل وينعس. شي حاجة كمل الطواليت ياك، ما عندنا شغل العام طويل. دابا البنات غادا نحطها في الفران وغادا نمشي نجيب ولادي، غادا نقص عليها ونحطها في الفران نجيب ولادي من المدرسة. الى عجبكم الفيديو البنات حطوا لي like الله يرضي عليكم، وقولوا لي شنو الوصفات اللي بغيتو، واش بغيتو الوصفات ديال التبييض. شوفوا بغيت نقول لكم نهضر لكم على الحبوب، عاوتاني عندي شلا مواضيع انا نهضر معكم فيهم هاد الايام ان شاء الله. عندي ولادي تيقراو دخلوا المدرسة، غادي نولي نشارك معكم كلشي وغادي نقول لكم شنو ديروا. غندوي لكم على داك الحبوب اللي تتاخذوه ثاني اللي تتاخذوه ديال التبييض، هذاك راه خاصو فيديو ديالو بوحدو، هذاك راه تيضرب الكلاوي والناس تاخذ فيه حقانه بياضيت. ايه بياضيتي ولكن كلاوي كي غتخرجي عليهم. من الاحسن البنات ديروا الوصفات، ديري الوصفات اختي، اللهم وصفات اختي نديرهم مثلا، ماشي ضروري انها تشد هذيك الوصفة تضل مدى الحياة، من فترة لفترة ندير هذيك الوصفة تبيضني، ولا نمشي نضرب كلاويه ونجلس الله يحفظ. جينا قدام الماكلة وبدينا تنهضروا عاوتاني في هادشي داير تنسى. المهم البنات اللي عجبكم هذا الفيديو ديروا لي like، ديروا لنا j'aime يقول لك شنو هي like، ديروا لنا j'aime وديروا لنا تعليق الله يرضي عليكم يا البنات، باش هذا الفيديو يشوفوه ناس اخرين. راه تيبقى محصور ليا غير هنا حدايا، تيجيو غير التركيين وتيجيو العراقيين والمصريين يشوفوا. تخيلوا هاد الفيديوهات توصل لفيتنام وما تتوصلش المغرب، حشومه كاع. خصها تمشي للمغرب، مالو تمشي لفيتنام؟ واش انا فيتناميه؟